لازم احكي شيء مفيد. انا ما بدها، يعني ما بدها. ببساطتك اطلع، بفقرك، بحزنك، بأي شيء بتمتلكه أنت، أي شيء بتمتلكه بينصب وبيخدم الإنسانية، مشان ابنك بكرة بس يكبر يرفع راسه فيك فقط. بس على ما يبدو فعلا يعني حتى أطفالكم ما عاد يعني يهمكم بكرة يعني شو راح يكون منظوره، أو راح ينحط بأي موقف، أي خذلان بده ينكسر الخاطر والقلب، وراح يبكي وينقهر كتير، والقهر كتير صعب. وعلى فكرة في وقت للإصلاح، في وقت للتراجع من هيدي الأمور السلبية، وترجع تتوجه للصح. إذا مو مشانك، مشان أطفالك، مشان هيدا الأولاد. لازم تحبهم. للأسف عم بقول لازم تحبهم، يعني الضنا ما بده يعني توعية أو تعليم الحب، يعني هيدا شيء فطري، يعني غريزي. بتمنى تكون رسالتي وصلت صح لهيدا الشريحة. أنا فقط بس عم بوضح لكم شو في قدامكم بالمستقبل. يعني هيدا واجب علي على فكرة، بما أنه أنا إنسان بحب المبادئ الحلوة ومبادئ الإنسانية والخير، الشيء الحلو والطيب. واجب علي، واجب علي أطلع أحكي بهيك أمور وأوضح. قد يكون هيدا الشخص ما هو حاسس على حاله، بده مين مثلا شوي يهزه يصحى على حاله. بتمنى يعني تكون رسالتي وصلت لهالأشخاص. أنا من نابع الإنسانية والمحبة فقط، أنا لا فيني أحكم ولا أتهجم، أنا بحكي فكري ومنظوري بشكل إنساني بقدمه. وبتمنى يعني تعيدوا النظر بهيدا الشيء، وشكرا.